السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده يا أصدقائي هتكلم عن موبايل من ريلمي في الفئة السعرية الاقتصادية العليا، وهو ريلمي 12 5G. موبايل جديد بمواصفات متوازنة جدا هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف إذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لأ، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. مبدئيا كده خلينا نبدأ مع بعض بالمواصفات العادية، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية بالكامل، سواء الظهر أو الإطار الجانبي، أما الواجهة الأمامية طبعا مصنوعة من الإزاز. الموبايل مقاوم لرذاذ الماء والغبار بتقييم IP54، وبيجي بسمك 7.7 مللي والوزن 188 جرام. التصميم رائع وشيك، والكاميرات بتيجي على شكل دائري بتكون بارزة شوية عن جسم الموبايل، ولكن ده أمر عادي بتعالجه لما تركب جراب. والسمك والوزن مناسبين جدا، الموبايل هيكون سمباتيك في الايد. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و5G، وبيدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحة الخارجية زي ما انت عايز. والموبايل بيدعم تقنية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب. ولو انت عايز تعرف يعني ايه NFC يا صديقي العزيز، هسيب لك اللينك في خانة الوصف. وكمان الموبايل بيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. بتشتري وصلة وتركب فيها الفلاشة وتركبها في منفذ الشحن، وتفعل الاوتو جي من الاعدادات علشان تقدر تنقل الملفات بكل سهولة ويسر. والريلمي 12 5G بيدعم سماعات الستيريو علشان تجربة الصوت تكون واضحة ونقية، وبيدعم مدخل سماعات الأذن علشان تشغل سماعات الهاند فري. والموبايل بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات علشان تقدر تعدل على الصور والفيديوهات بكل سهولة، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهة ريلمي يو اي 5.0، ودي احدث واجهة من ريلمي. واجهة ريلمي بشكل عام مستقرة في كل الفئات السعرية. دي المواصفات العادية اللي موجودة في ريلمي 12 5G. تعالوا بقى نروح للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بنحكم على الموبايل يا ترى هل يستحق الشراء ولا لا. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي امبير. بطارية قوية هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم. وشاحن سريع سوبر فوك بقوة 45 واط، هيشحن في حوالي ساعة وربع أو ساعة وتلت بالكتير. ومنفذ الشحن تايب سي. زي ما قلت لكم البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه سوشيال ميديا زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور. وعلى فكرة هيساعد في أداء البطارية الكويس دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة 6 نانومتر. كل ما كانت دقة تصنيع المعالج قليلة، كل ما كان المعالج موفر في الطاقة بشكل كبير. نيجي بقى لمساحة تخزين الريلمي 12 5G. الموبايل بنسختين، النسخة الأولى رام 6 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والنسخة التانية رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحة الخارجية. نيجي بقى لشاشة الريلمي 12 5G، واللي بتكون من نوع الاي بي اس ال سي دي بحجم 6.7 بوصة، وجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2400 بكسل. ومعدل تحديث 120 هرتز هيخلي الشاشة سريعة في كل الاستخدامات. ومعدل السطوع 950 شمعة علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس، وده معدل سطوع جيد بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. طبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا أصدقائي الأعزاء هتقدم أداء رائع جدا في كل الاستخدامات، هتكون سريعة وسهلة وسلسة، خاصة لو انت بتلعب على موبايل بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير او الحاجات اللي زي كده، بفضل معدل التحديث ال 120 هرتز. وكمان في الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور الشاشة سريعة ما فيهاش اي مشاكل، ومعدل السطوع جيد خاصة في ضوء النهار وتحت اشعة الشمس، والوانها متناسقة جدا. اما عن اداء الريلمي 12 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا اصدقائي بيجي من شركة ميديا تك ديمنستي 6100 5G، ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي مالي جي 57، المعالج بيكون سريع في كل الاستخدامات، سواء في الألعاب أو في الإنترنت أو في أي استخدام، وبيقدم صورة جيدة رغم إنه مش بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. تعالوا بقى نشوف كاميرات الريلمي 12 5G. وأولا الكاميرا الأمامية، واللي بتكون بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0،
وبتدعم ال HDR والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي وتصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء متواضع لا يرتقي للجيد ولا هيكون ضعيف، أداء متوازن من حيث الجودة والألوان. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثنائية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 108 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7، والكاميرا التانية بدقة 2 ميجا بكسل للعزل والبورتريه بفتحة عدسة 2.4. الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والتصوير الليلي وتصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل وهتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش أي مشاكل، ولكن يعيبها إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وده أمر عادي بنشوفه في نفس الفئة السعرية. أما ألوان الريلمي 12 5G الأخضر والبنفسجي، تعالوا بقى نعرف مع بعض محتويات علبة الريلمي 12 5G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقود 45 واط وكابل USB تايب سي والجراب لحماية الموبايل من الخبطات والصدمات ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال وكارت الميموري ودليل البدء السريع أو كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الأذن وده أمر عادي بالنسبة للريلمي وبعض الشركات. نيجي بقى للخلاصة واللي من خلالها هنعرف إذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لأ، هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لأ. من الآخر كده يا صديقي العزيز، الريلمي 12 5G من أفضل الموبايلات اللي هتشوفها في الفئة السعرية الاقتصادية العليا. موبايل جيد في الألعاب وفي التصوير وبطاريته قوية، ولو أنت عايزه في السوشيال ميديا أو الإنترنت أو الحاجات اللي زي كده توكل على الله واشتري الموبايل مفيهوش أي مشاكل. ده الموضوع بمنتهى البساطة. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الريلمي 12 5G. هقول السعر العالمي للموبايل بالدولار. سعر الموبايل له نسخة الرام 6 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 205 دولار أمريكي. أما سعر نسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 217 دولار أمريكي. الموبايل نزل الهند في الأسواق الهندية. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.